هشام، نقولوا مرحبا بك بزاف في النادي الافريقي. عايشك، مرحبا بكم انتم ثاني. هشام تعزيز، يظل لي في بلاصة النادي الافريقي، خاصة مع نجاح عديد الملاعبين الجزائريين في النادي الافريقي، نذكر بذاك surtout المدافعين كما فوزي المغاريه والرزق عمرو. ان شاء الله بربي نكونوا كما يقول لك ملاعبيه اللي نجحوا، ملاعبيه جزائرية اللي نجحوا في النادي الافريقي، ان شاء الله نكونوا منهم ان شاء الله يا رب. الهدف نتاعك مع النادي الافريقي وايضا دعوتك منتظره ايضا للمنتخب الجزائري. ان شاء الله بربي نكونوا نعديو saison باهيه في النادي الافريقي، و pourquoi pas باش نكونوا في la liste تاع la CHAN تاع Maroc ان شاء الله في l'équipe nationale ان شاء الله بربي. ميرسي هشام. عايشك.